أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على حي على الفلاح. حي الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. الله أكبر لا إله إلا الله. أجل محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب هذه دعوة الدعوة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته.